I never made it, but I know what it takes. I'm motivated. السلام عليكم البنات ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله غادي نصايبوا فيه كلاص ديال النوغاتين، يعني بالكو ديال النوغا. كلاص اللي بنفس الكاليتي ديال المحلات اللي كتلقاوها في الاسواق، غير وكيجي المذاق ديالها زوين. تقدروا تقدموها للضياف وتقدروا تستعملوها كتحليه في هذه الايام ديال رمضان، دابا خاصه ملي سخن الحال. دونك بالنسبه للكلاص ديالنا غادي نحتاجو في الاول بعدا باش نوجدوا النوغاتين. بالنسبه للنوغاتين غادي نحتاجو كاس ديال العنبه ديال سنيده، يعني تقريبا 150 غرام ديال سنيده اولا 5 ديال المعالق ديال سنيده. كنحتاجو نص ربعه ديال اللوز اولا كاس كبير ديال اللوز، كتجي تقريبا واحد 150 غرام ديال اللوز طري. وغادي نحتاجو 2 معالق كبار ديال الماء بارد، وغادي نحتاجو نص ليمون. غندوزو للتحضير باش تشوفوا كنوجدو. يلا نبداو على بركه الله. هنا فوق مقله غادي ندير السكر ديالي، غنزيد عليه دابا 2 معالق كبار ديال الماء، وندير فوق منه العصير، ندير فوق منه العصير ديال نص حامضه، وبهذه الطريقه درنا السكر ديالنا مع الماء ومع الحامض. غادي نحرك باش المقادير تجمع. هانتوما فوق العافيه التحريك حتى غادي يمسلنا السنيده، تمسلنا داك الماء. غنعمل داك السكر، غنزيد عليه داك اللوز ديالنا ونسرحوه، نحاولوا بعدا نخلطوه مع داك السكر. هنا يديكم يد التحريك. هنا درت في مقله مسطحه، اللي كانت عندكم مقله تكون غارقه عليها شويه تكون احسن، حيت هنا كنخاف الخليط يخرج لي مع شويه وانا كنحرك. غتواصلوا بالتحريك حتى تبداو تشوفوا ان اللون ديال داك السكر بدا كيتبدل، بدا كيتغلق، وعاد نحبسوا عليه. اللوز اللي استعملنا كيف قلت لكم راه ما محمر ما والو، اللوز خضر. هانتوما سمعتوا البنات اللوز كيبدا يطبق واللون ديالو كيبدا يتبدل. دابا غنطفي عليه. دابا غنجي البنات غنخويه هنايا فوق البابي د كويسون. عندك نمشي يتهرق عليكم ولا كاسكم حيت غنحطو سخون. انا نحاول نبسطو كامل، ما تحاولوش تقيسوه بيديكم، نبسطو كامل قبل ما يجمع راسو ونخليوه يبرد. وعاد نرجع معكم نوريكم شنو غادي نديرو. غنخليوه يبرد باش كيجمع راسو، باش كيقصاح، باش كيعطينا داك ليفي ديال النوغاتين. شتي الريحه ديالو بقات محمره زوينه. صافي دابا غادي نديرو هكا، نخليوه على جنب حتى يبرد ويجمع راسو مزيان. هانتوما البنات بالنسبه لهذا ديالي راه كنخليوه ما كتدخلوش للثلاجه، غير في حراره المطبخ. هانتوما راه حتى قصاح. دابا كنشدوه كنهرسوه بطريفات صغار. غنشدو هادو نديروهم في بلاستيكه.
تمنيت نشوفك وين نلقاك يا دلالي يا دلالي يا دلالي، قتلتيني بشوف نظر ونقول انا مالي، يا غزالي تكوني حلالي. تمنيت نشوفك وين نلقاك يا دلالي يا دلالي. دونك هانتوما البنات بالنسبه للوز ديالي بعد ما هرمشتو اولا النوغاتين بعد ما هرمشتو، يا اما تعتمدوا نفس الطريقه ديالي كانت عندكم ميقه قاصحه ديروها في ميقه قاصحه وتهرسوها يا اما بيد ديال المهراز اولا بدلاك، سينو تقدروا ديروها في المينياشوار. انا خفت لي مشيت فرتت لي اكثر من هكا، ولا تقدروا ديروها دوزوها شويه بشويه وداك المهراز هرسوه بطريفات صغار وتبقاو غاديين معاه شويه بشويه. دونك بالنسبه للمول اللي غادي ندير فيه لا كلاص ديالي، استعملت انا هذا المول هذا اللي كيتحل باش يسهل عليا. درت من تحت منه البابي دو كويسون داك ورق الطبخ، ودرت البابي الومنيوم غير باش منين نكون غادي نهزو منين نمشي نقدمو ما يعاونني وصافي. باش نكملوا الكلاص ديالنا البنات، بالنسبه ليطاب الثانيه ولا المرحله الثانيه غادي نحتاج فيها نص سيترون ديال الكريم شونتيي. تقدروا تاخذوا يا اما هاد السائله ولا البودر، انا كنفضل هادي. دونك نص سيترون. غادي نحتاجوا يا اما علبه صغيره ديال نسري ديال الكراميل، اولا انا غادي نستعمل هاد الكراميل اللي ديجا وجدت. دونك غادي نحتاج واحد 100 غرام تقريبا، يعني واحد 5 ولا 6 ديال المعالق من الكراميل. غنحتاجوا 3 ديال الابيض ديال البيض، نحتاجوا واحد كاس اللارب ديال سنيده تقريبا واحد 4 المعالق عامرين مزيان كبار. غنحتاجوا تقريبا ربع كاس ديال الماء بارد اولا 4 ديال المعالق ديال الماء بارد. غادي نحتاج 3 ديال الوريقات ديال الجيلاتين، لان دابا عندنا الحال سخون. الا كان الحال بارد غادي تستعملوا غير 2 ديال الوراق ديال الجيلاتين. وغادي نحتاجوا القهوه سريعه الذوبان اولا نسكافيه، غنحتاجوا قياس معلقه صغيره تقريبا ديال القهوه. وغادي نبداو بالتحضير، خليكم معايا. دابا البنات نكمل الوصفه ديالي. في اناء غادي نجي نطلع داك الابيض ديال البيض، 3 الابيض ديال البيض. ودابا من بعد ما البياض ديالي طلع غادي نحيدو نخليه على جنب، وغادي ندوز باش نكمل باقي المكونات. هنا في كاسرونه البنات غنجيو نديرو داك سنيده، وغنديرو معاها داك 4 معالق ديال الماء، ونبداو نحركو بالعافيه حتى تبدا تغلى لي، تبدا دير لنا داك البويبقات، وعاد نطفي عليها. دونك هاد السنيده والماء غير كيبدا يغلي ويدير البويبقات بحال هكا، وندير واحد الكشكوشه من الفوق غنطفيو عليه. ودابا غنرجع للقسطراب وانا كنزيد هاد السيرو هذا شويه بشويه. دابا البنات من بعد ما طربناه حتى كيولي بهذا الشكل هذا، حتى كيولي عاقد شاد راسو مزيان. غادي نديروه على جنب وندوز نكمل في الماء. غنشدو 3 ديال الورقات الجيلاتين ديالنا، نخليوهم يطلقوا مزيان ونغطيوهم بالماء وعاد نهزوهم نعصروهم. هنايا في اناء غادي نحط شويه د الماء وندير بارده وندوب فيها معلقه صغيره ديال القرفه، معلقه صغيره ديال القهوه سريعه الذوبان اولا نسكافيه. خليوها على خاطرها على جنب. دابا البنات غنجيو نطلعوا لا كريم شونتيي ديالنا. انا هنا غادي نستعمل نص سيترو، يعني ما يعادل تقريبا واحد 2 ديال الكيسان د العنبه ونص من لا كريم شونتيي السايله اللي عندي، وغنطلعها بالباتور. بيان سور اللي عنده ديال البودر غادي يدير ساشي ديال البودر ويدير معاه غير نصف ديال الكميه د الحليب باش تجينا عاقده شويه، يعني غير كاس واحد د الحليب. البنات الشونتيي ديالنا من بعد ما طلعناها غادي نجي نخليها على جنب ياك
وغادي نشدو الجيلاتين ديالنا اللي بعد ما صفيناهم من الماء غنحطهم فوق العافيه على نار هاديه، غنبقى معاهم حتى يذوبوا مزيان وعاد نرجع باش نكمل الخليط. دابا البنات غادي نجي نستعملوا الكراميل اللي عندنا. نتوما بالنسبه لي غنشريو داك العلبه اللي فيها 100 غرام، غتستعملوا تقريبا طاسه الا ربع كامله، وتخليو داك شويه ربع ديال الطاسه تخليوه يتزين. تقريبا غيجيو واحد 4 ولا 5 ديال المعالق اللي غادي نستعملو في قلب الخلطه، واللي بقى غنستعملو في التزيين. هنايا بالنسبه للكراميل ديالي انا غادي نخففها بشويه ديال الكريم شونتيي باش ما تبقاش ثقيله هكاك. قبل ما نخدم بيها نخلطها بشويه كده نفس العناصر وتخفيفيه نيت باش تساعدنا على الخدمه، ونتاكدوا انها دخلت لنا مزيان في الوصفه كامله. من بعد غادي نجي نزيد غادي نجيو نزيدو الجيلاتين اللي ذوبنا. ونزيد داك القهوه اللي كنا ذوبنا حتى هي. نتوما البنات بعد ما يندمجوا هاد العناصر غنجيو ونزيدوهم على الوصفه ديالنا ولا على الكريم اللي ديجا محضرينها، كريم شونتيي. دابا من بعد ما زدنا داك الخليط ديال الكراميل غادي نجي نزيد الخليط ديالي، نخلطو العناصر مزيان من تحت للفوق حتى تنسجم لي العناصر كامله. تحرك بشويه باش ما تهرسلناش الكريمه وتعاود تهبط. ودابا غادي نزيدو داك اللوز اللي هرمشنا قبيله ولا داك النوغاتين، نخليو غير شويه للتزيين، والطبق كله غنستعملوه في الخلط. غادي نهبط هاد لاكلاص ديالي على قد المول بيان سور، ونحاول نحتفظ بشويه اللي غادي نستعملها في التالي في التزيين. غادي نجي نقادو غير لافاس ديالو، انا راه ما عنديش سباتول داكشي علاش قديت غير بهاد المغرفه، والاحسن
باسانت اللي عنده السباتول يسرح السباتول باش كتجي داك لاصوص كلها مسرحه ومقاده. ودابا بالنسبه للكلاص ديالي اللي درنا في المولى البنات غادي ندخلها للكونجيلاتور باش تشد راسها وتجمد مزيان لمده ديال 6 ساعات هي القليله. وتا هاد الكميه اللي خليناها على جنب حتى هي غندخلها معها للكونجيلاتور نفس المده باش تجمد ونستعملها. الوغ هنا البنات راني كنوجد لان جمدات لي من بعد 6 ساعات لاكلاص ديالي. كنوجد هنا الكراميل غير باش غنرجع نزوق به من الفوق. انا حيت كيعجبني المذاق بزاف ديال المرونه ديال القهوه، شديت الكراميل اللي كنت مصايبين في الدار خففتها هنايا، كنحاول نزيد عليها بليتو القهوه وزدت عليها. دونك شدينا هنايا الكراميل زدنا عليها معلقه كبيره ديال القهوه باش نسبوها اكثر بالمذاق الكراميل. وهنا البنات غادي نقلبها غير باش لافاس ديالها من الفوق تجي مسرحه، حيت ما كانش عندي سباتول باش نسرحها مزيان، داكشي علاش قلبتها هكا. ودابا خليكم معايا غادي نبدا في لا ديكوراسيون ديال. وهذه هي نتيجه ديال الكلاص ديالنا، راها كتجي بحال شكلها بحال مذاقها، كتجي غزاله غزاله غير زعموا عليها، ما غتحشمكم لا مع الضياف ولا بحال تحليه بالنسبه لهذا البريود ديال رمضان. يلا خليتكم على خير ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. بسلامه عليكم.